ايه يا حسام، انتوا قاعدين ليه كده يا حسام؟ يعني لسه هظبط الفرشه تاني يا ابني كل يوم؟ وانت يا يوسف؟ ايه يا عم؟ قوم يا عم، يلا قوم يلا، خلينا ايه نبدا كده. يلا نفتح الباب الاول بتاع البلكونه ده اهو. شوف الدنيا عامله ايه. بسم الله ما شاء الله تبارك الله، جو زي الفل. قوم يلا يلا افتحوا النور كده يلا. قوم يا حسام، قوم يا يوسف. يلا يا يوسف. يلا يا يوسف، قوم يا يوسف، الولاد مش عايزين يقوموا يا جدعان، نعمل ايه؟ نحركهم بالعافيه. يلا يا يوسف يا حبيبي. اولا بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد. الوقت ما صبحناش عليكم، ليه؟ غلط ان احنا ما نصبحش عليكم طبعا. صباح الفل، صباح الرضا، صباح الجمال. النهارده هنطلع نعمل ايه؟ عندنا روتين حلو وجميل. هتقول لي يا عم مجيد انت هتعرف العوان؟ هعلف العوان وهعمل كل حاجه، زي ما انا قلت لكم انا اللي بعمل كل حاجه دلوقتي. هننزل الاول نعلف الحوان بتاعتنا من تحت، ونجيب علف ونطلع على السطح نعلف البطاطين بتوعنا ونشوف الدنيا فيها ايه، ونسقي الزرع بتاعنا ونعمل كل حاجه حلوه. بعدين ننزل نعمل ايه؟ هقول لكم لما اجي ان شاء الله. هنعمل تحت اكل للولاد ايه النهارده ان شاء الله. هنعمل ايه؟ نعمل ايه يا يوسف؟ مش هقول الا لما اجي ان شاء الله. يلا معايا. يلا ناخد ننزل الاول نخش على ايه؟ ناخد علف الحيوان. بسم الله. على شويه الفراخ بتاعتنا الجميله دي. هنا عندهم ميه اهو. ونشوف بس العلف بتاعهم. عايزين علف بس. عايزين علف اهو. بسم الله ما شاء الله تبارك الله. نعرفهم بقى اهو. تربية الحاج عبد. لا بسم الله ما شاء الله حلوين اهو. يلا بسم الله الرحمن الرحيم. يلا كده عند هبطنا من السلم. هنا عند الحوالي اهوت. نحط لهم الاول الورق الخاص ده اهو. نطلع تاني. هيجروا عليه. ما علفناهمش امبارح. المغرب. كده قلبنا العلف. تعال نخش بقى هنا. بسم الله. هيتلموا حواليك الوقت راح. ما علفناهمش امبارح المغرب. حط لهم ميه. يلا عم ابسط انت هو. يلا كله بقى. كلهم انبسطوا. يلا. الزرع. على فكرة أنا سايق امبارح بس إيه بدلوا شوية صغيرين كده. عشان ما كنتش حرمينهم من حاجة. ما شاء الله الشجرة دي 10 على 10. بتاعنا اللي نهودهم كانوا ده غراب. بس شجرة الطماطم حلوة يا حسام. فين الطماطم؟ ايه والله. لا شجرة الطماطم ايه. يعني ده مش حراق؟ لا. شوف الخس بتاعنا كان زمان بالصلاة على النبي الوقت بناكل منه. ده هيكبر اهو. دي شجرة طماطم برضه. ودي شجرة طماطم. انا مفكرها حراق. لا. بسم الله الرحمن الرحيم. مخلصين علف مخلصين ميه. ده رمين السقاد ازاي؟ رمين السقاد ازاي؟ على كده. الميه عشان
يعني الفرخة ده عطشان. بس انا همشي امبارح. يلا كده الفراخ بتاعتنا وصلها على 10 على 10. بس هم عايز يكنس تحتهم بكره ولا بعد ما يكنس تحتهم. ماشي. يلا كده ننزل تحت يلا. انتوا اللي هتنضفوا الاول بتاعكم النهارده وهظبطوه، انا مش عامل لكم حاجه. تعملش. يلا احنا نعمل. يلا خش كل واحد يخش. بقى معانا. اهو ما شوف. شوف هظبطوها ازاي. هي اوضه زي العسل. كل واحد يظبط سرير. ظبط الهدوم الاول. انت حاطين الهدوم ده هنا؟ بغطي. يلا شيل. بغطي المخدة معايا. اهي. لا تستهوى. خايف لا تاخد دور برد. طب يلا تعديني. كل واحد يظبط سريره وشوف هظبطه ازاي. ماشي. شوف يرضيك. هو هيظبط هو سريره. كعبار على الارض. هات حاجتك نور أنا يلا مش هعرف انت. اعمل حاجه. انت هات حاجتك من ورا رتبها يلا ما اشوف هو يظبط ازاي. يلا. هو ايش بقى يقوم قايل لي انا ما بعرفش اطبق البطاطين. لا يعرف ازاي مش هيعرف. يطبقها لوحده. يلا كل واحد يطبق بطاطين وسرير. انت لسه عملت حاجات بتصرخ ليه؟ يلا ظبط المخدة زي النار. ما هي حلوة اهي. يلا انا هخلص قبله. يلا يا يوسف. نعم. شوف انا هخلص قبله يعني. هو ده. انت بتعمل ايه دلوقتي؟ وقعت بالبطانية عشان مش عارفة اطبقها. لا طبقها ايه. شوفوا انا قايل لكم ايه. يوسف هيجي يقول لي ما بعرفش اطبقها. بتاعت الصيف هعرف اطبقها عشان هو كبرتها. هو في بس بس دي- اصلا بطاطين. كبرتها ساعات بنستغطى بيها. خلاص سيبها واكنس انت والصور وامسحها. ماشي. وانا اكنس الشقه بالمكنسه. ايوه كده. ريح عليا موضوع. هو كده خلصت البطاطين بتاعت انا يوسف. خلصت الاول. الله هو شوفوا بينكر الجميل اهو. بعد عملت له البطاطين وانا عامل بقى اخلص بطاطيني وبعد كده نرجع ايه ونكنس الشقه بالمكنسه وهو يكنس البلكونه. بس انا دلوقتي بقى سيبته حسام يكنس يعمل الاوضه ويكنس شقه بالمكنسه وانا جت بقى ايه اظبط البلكونه. بكنس الاول عشان لو مسحت التراب ده هيجي على هنا فانا ايه بكنس الاول. نضف بقى نضف حلو. انا عايز اشوف البلكونه دي تلمع اهو زي اللي ماما بتعمله احنا نعمل بقى. عايز اظبط الدنيا. عايزك تشوف وشك في البتاع. مش باين. لا انت مش مساحه حلو بقى. ده بتلمع ايه. ان هو طلع شوف بقت تلمع ازاي. ازيكم يا جماعه عاملين ايه؟ انا دلوقتي لسه صاحي من النوم. دلوقتي انا صحيت لقيتهم هم عاملين بابا عامل روتين فوق تمام على السطح واخواتي موظفين في البيت وكده. انا قلت انا المره دي بقى هطلع انا اعمل انا الاكل ايه في البيت، انا اللي هعملها ببرع لوحدي من غير ابويا. هنعمل اكل النهارده ايه؟ هنعمل النهارده مكرونه بشاميل بالفراخ مش باللحمه. دلوقتي هنقطع احنا دلوقتي الطماطم ده اولا معانا هنا اللبن ومعانا هنا الفراخ متقطعه زي ما انتم شايفين كده والمكرونه وهنا الخضار بقى البصل والطماطم والفلفل والكلام من ده كله. احنا دلوقتي هنقطع الطماطم معاكم ماشي. هنخلص الحاجات دي كلها وبعدين نخش على النار نعمل المكرونه معاكم. يا جماعه بعد ما خلصنا تقطيع الخضار الطماطم والفلفل الالوان والاخضر كده كده اصلا كانت الفراخ اصلا متقطعه والبصل اتقطع. هنروح نولع على الزيت عشان نعمل الفراخ معانا. يلا كده يا جماعه بعد ما حطينا الزيت اهو واتعمل على النار هنحط الفراخ الاول مش البصل. يلا جينا بعد ما الفراخ تحط على النار نحط دلوقتي التوابل. معانا هنا المرقه وليك بابا الصيني
وهنا زعتر، فلفل اسمر، وجنزبيل مطحون، وبابريكا، وبهارات فراخ. هنا معاك بقى تحط ايه؟ معلقة صلصة. ونقعد نقلب فيها شوية، مش كتير يعني، وبعد كده نحط الخضار. بعد ما عملنا اهو حطينا الخضار. ريحة الأكل حلوة أوي، تسلم إيدي يعني. هما يدوا وقت أكل مني أنا، محدش دعوة بكده. شوف شكلها حلو إزاي، شكلها الواحد هيفتح النفس. خلصنا الشاورما زي ما انتم شايفين، شوف شكلها عامل ازاي اصلا، اقسم بالله ريحتها تحفه. حطيناها مثلا على نار هاديه عشان تستوي مع نفسها كده وتستوي مع نفسها. وقلت هنعمل ايه معاكم البشاميل. دلوقتي معانا هنا كيلو لبن، معاه نص كوبايه دقيق، واتنين مرقه. هنحط الدقيق على اللبن والمرقه ونقلبه على البارد عشان ما يكلكعش معانا كده. ونكسر المرقه برضه عشان ايه تدوب معانا بسرعه زي ما انتم شايفين كده. ونقلب قلب مع البرد عشان ما يكلكعش معانا بس الدقيق. وهنقلب ونرجع لكم تاني. شوفوا يا جماعه القوام عامل ازاي. انا حطيت له على فكره ملح وفلفل اسود، تمام. وهنرش ايه رشه الطيب خفيفه كده. بس وهنقلب معاه. شوف اصلا القوام عامل ازاي، ده اللي احنا عاوزينه. نسيت معلش ان انا احط الزبده معاكم، نص معلقه زبده. وكده يعتبر ان البشاميل خلص. هنقلبه بس دلوقتي لحد ما الزبده دي تسيح، ونرجع معاكم نعمل المكرونه. زي ما انتم شايفين كده يا جماعه، خلصنا الشوربه عامله ازاي جميله. وهنا المكرونه عملناها 3/4 سوا عشان ما تعجلش معاكي. ومعانا هنا البشاميل اهو. وعملنا هنا الصينيه حطينا فيها دقيق وزبده، وعملناها في الارضيه وكده. دلوقتي هنيجي معاكم هناخد كبشتين بشاميل. دلوقتي هنبقى كبشتين ونفرد. احنا حطينا 3 مش 2 لان كانت الصينيه كبيره شويه. وعلى فكره احنا بنحط البشاميل في ارضيه المكرونه وكده علشان لما نيجي نقطعها تبقى ماسكه نفسها، ما تبقاش سايبه من نفسها كده. هنحط دلوقتي بعد ما عملنا الارضيه هنحط نص المكرونه ايه الموجوده معايا. بس كده. لا لسه. ونفرد زي ما انتم شايفين المكرونه اهي اتفردت اهي في الصينيه. نجيب بقى الفراخ بتاعتنا ننزل بيها كلها خلاص. دلوقتي انا شفت بعد ما عملت الشاورما. دلوقتي هنيجي بايه، دي التركه بتاعتي انا بقى. ترنيب واحد بشاميل، وده رايح ايه كده، رايح كده. لما خلصنا وحطينا المكرونه كلها، بقيه المكرونه اللي معانا هننزل بقى بالبشاميل بتاعنا. ننزل شوف انا عشان شويه بقى ترنيب وبتاع، احنا ننزل بالحلقه على طول كده كده اصلا كل ده ينزل. مفيش احسن من السهوله، صار انت من شغل ترنيب اتكاه ومعلقه والشغل ده سهله.
بعد ما عملنا بشاميل عم البشاميل كله اهو، شوف عامله ازاي وبعد ما فريته. دلوقتي جبنا معانا ايه؟ بيضه وعليها شويه فلفل اسمر. لو مش عاوزين تحطوا البيضه مفيش مشكله، بس انا بعمل البيضه دي بحطها تعليم زوز يعني عشان تاخد وش للمكرونه وكده. ولو عندكم جبنه موتزاريلا مفيش مشكله، عايزين تحطوها عادي مفيش مشكله، بس احنا البيضه اللي عندنا خلصت بقالها يومين بقى على الزوز تقوم. هنضرب بقى البيضه. دلوقتي هو بعد ما خلصنا خالص وحطينا البيضه زي ما انتم شايفين كده عشان لا نعمل لها لا، انت وش. بتعمل ايه؟ انت اخدت شغلي. شغلك ايه يا باشا؟ انا خدت بقى، انا اروح مشوار اظبط وشي. هذاك يا عم كده. ايه رايك؟ بس ايه رايك بس؟ خلصتها ولا ايه؟ امال ايه يا باشا؟ وشوف كل والبيض ومولع الفرن، هنحطها دلوقتي في الفرن قدام الناس اهو. الفرن على درجه حراره عاليه، هو هنحطها بس ايه 5 دقايق كده تاخد وش علشان تبقى عارفين كل حاجه ايه مستويه. يعني انت كده مظبطها. مظبطها ولا مش هنعرف ناكل النهارده يا ابني؟ انا اللي هاكلها لوحدي اصلا. لوحدك؟ اما شوف يا عم احسان، ايوه خليك شاهد اهو. هو شايف الفيديو من اذا الاول. ما ظبطتش وما عرفتش اكل انا عشاي على حساب. شايف لا كتر بقى. تجيب لي هو 10 شايف الفيديو من اوله حلو ولا وحش يا حسام؟ حلو. والريحه كانت عامله ازاي؟ يعني انا اعمل جميل. روتين، باشا. اعمل روتين وبط وحلاوه واعلى. ايه يا عم طبق وده طابخ تجي- طابخ محمد باشا طبق كده بس بقى. تعالى نحطها في الفرن. يلا بشوف. هات ولعت الفرن بالك من تحت. ماشي، يلا توكل على الله. لا شكلها كده هتظبط انا محمد. امال ايه يا باشا؟ اللهم صل على النبي. ايه في الزق. نستناها بقى. خلصنا الفيديو معاكم يا جماعه. شوفوا المكرونه عامله ازاي ووشها محمر وزي الفل وزي العسل، بس على فكره ما عادتش 5 دقايق، انا نسيت وقعدت نص ساعه مش 5 دقايق ولا حاجه. قعدتها 5 دقايق على الشبكه من تحت. من بعد تحت كده انا ولا فوق. فوق عشان ايه وش المكرونه يحمر والبيض اللي انا كنت حاطه يعني. شوفوا وشها حلو وجميل ازاي. اياك بس تطلع مستويه من جوه. يا عم ده زي العسل، اكل ولا اكل ابويا كده يا جدعان. والله انا باشا. يعني دي احسن من اكلي. امال ايه يا باشا؟ هتشوف الوقت وهندوق. ايه بقى ما تنساش في اللايك والاشتراك والكومنت الكويس، وبنشكر كل الناس اللي واقفه جنبنا وبتدعمنا، وما تنساش بقى في اللايك. مع السلامه.